ايوه، يعني الوفاء والاخلاص والتضحية بدهم يوم للاحتفال؟ ب 14 شباط بابا. ليش مو ب 15؟ ب 13؟ يعني ليش بشباط اساسا؟ لانه صاحب العيد توفى دفاعا عن الحب 14 شباط. شو هالحكي؟ الله يرحمه، والله زعلتيني. يعني يا ريت كنتوا قايلين لي من قبل، كنا قمنا بالواجب. شيء بيضيق الخلاق يا لك، حدا بيساوي يوم للحب؟ لك الحب موجود في كل زمان ومكان. بالله؟ ماما على شو عم بتدوري؟ ولا شي ماما، على الحب، بس ما عم الاقيه. دخيلة. لك عم بمزح معك. صدفة كانت جايبة معها كنزة حمراء على الشغل، قام عطتني إياها. والوردة الحمراء؟ كمان بالصدفة جايبتها معها على الشغل، قام عطتني إياها اعتذار عن كب القهوة. وحمالة المفاتيح على شكل قلب لونه أحمر، كمان هي صدفة لك ابني؟ هاي بقى مو صدفة. لكن شو؟ أخوها لزميلتي فتح محل هدايا، قام عطتني البورتوكلي دعاية للمحل. يلا عن إذنكم. مو معقول هالرامي شو على نياته، قال صدفة قال. أبصر لمين طالع. ايه والله أبصر. بتعرفي بجوز لعمتك جميلة. ها.